هسه راح يعلمنا شنو رسم، خلينا نشوف منو ترسم احلى. Okay. يعني طبعا سواها كلش سهلة شكلها، بس الحقيقة ترى صعبة، مو هالسهل. لا يعني اخذ هاي يمي انا. شنو؟ شنو كلش تحب تزاغل. ¿Qué es más bonito? Yeah. Los dos están bien. No es posible. Me gusta este y me gusta este. أنا كلش عجبني من شهدنا واحد من المدينة كان ويانا، هو اللي عرفنا على المدينة، فسألناه شنو رأيك، منو رسمة منو أحلى؟ This looks much my former horse. And this looks more my son's horse. Okay? This one looks فهذا different horses. Different horse. هذا كنا ابنك الصغير رسمها، وهذه أنا يعني I'm the winner. Oh, I love my son. No. قال يحب ابنه، ما راح يزعله، يقول له رسمتك مو حلوة. اي طبعا، بس انا اكثر مو بس عيني انا مالي علاقة، اريد راي الجمهور تعطوني. حنزل الرسمة وقولوا لي شنو رايكم، رسمتي ورسمتها، وقولوا لي منو رايكم، انا رقم واحد يا رقم اثنين.